دير لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس باش يوصلك انت الاول الاخبار المغربية. هذه ابرز العناوين: زعيم انفصالي اوكراني: لن نغير الحكم باعدام المغربي ابراهيم سعدون. عاجل: الصين ترسل سفينة ضخمة الى المغرب لهذا السبب. زعيم انفصالي اوكراني: لن نغير الحكم باعدام المغربي ابراهيم سعدون. أعلن زعيم انفصالي من الموالي لروسيا في شرق أوكرانيا يوم الأحد أنه لا يريد تعديل عقوبة الإعدام الصادرة بحق بريطانيين اثنين ومغربي بتهمة القتال مع الجيش الأوكراني، معتبرا أنها عادلة. وقال دينيس بوشيلين زعيم منطقة دونيتسك الانفصالية التي حكمت عليهم للصحفيين: لقد جاءوا إلى أوكرانيا لقتل المدنيين من أجل المال، لهذا السبب لا أرى شروطا لأي تخفيف أو تعديل للحكم. وأضاف بوشيلين أن المحكمة أصدرت عقوبة عادلة تماما على المقاتلين الثلاثة، لافتا إلى أن رئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون غير قلق على مصيرهم ولم يجري أي اتصال مع السلطات الانفصالية. وأعرب الناطق باسم جونسون أن أول أمس السبت عن صدمته إزاء حكم الإعدام على البريطانيين إيدن آسلان وشون بينر والمغربي إبراهيم سعدون. وأوضح الناطق: من الواضح أنهم خدموا في القوات المسلحة الأوكرانية وهم أسرى حرب وليسوا مرتزقة كما تتهمهم السلطات الانفصالية في دونيتسك، مؤكدا أن لندن تعمل مع كييف من أجل الإفراج عنهم. عاجل: الصين ترسل سفينة ضخمة إلى المغرب لهذا السبب. وصلت يوم الأحد إلى ميناء الدار البيضاء الباخرة الحاملة لمختلف مكونات وأجزاء الوحدة الصناعية لتصنيع اللقاحات المضادة لفيروس كوفيد-19 ولقاحات أخرى، والتي سيتم إنشاؤها ببن سليمان. وستمكن هذه الشحنة من المكونات القادمة من شنغهاي بالصين من تركيب هذه الوحدة بالتكنولوجيا التي ترأس صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفل إطلاق أشغال إنجازية يوم 27 يناير. وتضم هذه الشحنة التي وصلت إلى ميناء الدار البيضاء، والتي يبلغ وزنها الإجمالي 35 ألف طن، 111 مكونا، تشكل الأجزاء الكاملة اللازمة لبناء مصنع جاهز للتشغيل. سيتم نقل هذه الأجزاء التي صنعت في شنغهاي من طرف شركة يابانية إلى بن سليمان، حيث ستستعمل لاستكمال بناء المشروع الكبير. وتهدف هذه الوحدة الصناعية التي تحمل اسم سينسيو فارماتيك، والتي تشكل حلقة مركزية في رؤية جلالة الملك لاستقلال الوطني والإفريقي في مجال التلقيحات، إلى وضع لقاحات في زجاجات محقنات جاهزة للاستعمال أو أدوية جاهزة للحقن في وسط معقم. ويعد إنشاء هذه الوحدة الصناعية التي قل نظيرها على الصعيد الإفريقي مؤشرا على اجتياز منعطف حاسم في مجال الصحة العمومية وتطوير مهارات وطنية جديدة. كما جاء إنشاء هذا المصنع المزود بحجم وقدرات إنتاج مهمة جدا كثمرة تعاون منقطع النظير بين العديد من الشركاء المحليين.